خاطئين غير في لا لين 22 هنايا لا غولاسيون هنا ماشي 1 تو ميني مي بلوتو ميني تو 1 دونك عندنا ميني فوالا ميني utilisateur plusieurs utilisateurs pour one rôle بالنسبه باسكو ان رول يقدر يتاتريبيو لبليزيور utilisateurs ماشي ميني تو اني مي بلوتو ميني تو 1 ça marche enregistré وبالنسبه لهذيك مابد باي امتى كنديروه الوغ مابد باي الا كانت عندك واحد لا غولاسيون بيديريكسيونيل سيتادير عندنا هنايا لا غولاسيون ميني تو 1 ياك وميم او نيفو ديال لا كلاس يوزر بغينا نعرفوا لا ليست ديال ليتيليزاتور اللي عندهم هذاك لو رول فهمتيني باسكو دابا هاد لا غولاسيون اللي درنا هنا في هاد لا كلاس هادي ياك غادي تخليني باش ان يوتيليزاتور نعرف اشنو هو لو رول ديالو مي كوم بلوتو انايا ميم او نيفو ديال انت تدخل لا كلاس رول بغيت او نيفو لهاد لا كلاس رول ميم ان رول نعرف شكون لا ليست ديال لي زوتيليزاتور اللي كاينين فيه دونك باغمي لي زاتريبي اللي غيكونوا عندنا هنا عندنا لايدو عندنا الرول نيم وعندنا شنو غتكون عندنا اون ليست ديال لي يوزر فهمتيني كون بغينا لا غولاسيون تكون بي ديريكسيونيل من لي دو كوتي يعني حتى ان رول نعرفوا شكون هما اليوزرز اللي عندهم هذاك فوالا ايفيكتيفمون الوغ في هاد لو كا حنا لا غولاسيون ديالنا ديجا تريتيناها في مينيت 1 ديجا تريتيناها كوتي كلاس يوزر دونك كوتي كلاس يوزر قلنا لي مينيت 1 عطيناه الطابل ديال عطيناه الكولون جوانتور اللي غتكون بيناتهم فهمتيني دونك في هاد لو كا ما كاينلاش نعاودو نتريتيوها هنا 1 تو ميني نعاودو نتريتيوها كامله دونك كنعطيوها لا نوطاسيون ديال 1 تو ميني وكنعطيوها ماب باي كنعطيوها في ان اتريبي في لوتر كلاس اللي تريتيناها فيه دونك بحال باغ اكزومبل نعطيها ماب باي ونعطيها الاي دي ديال اليوزر غنقول لها لاتريبي اللي تستريطات فيه في لا كلاس الاخرى فمارش غادي نجرب هي ليكزيكسيون واش خدامه دونك ديجا هنا فوالا هنا الى كريي لي طابل اول حاجه غادي دير سي كو بدل هاد ابليكاسيون بون بروبرتيز عطيها ابديت في بلاصه كرييت باسكو اشاك فوا غيبقى يسوبريمي لك لي طابل تري بيان انغوجيستري الوغ دابا هنا كاين لينا لي طابل حل بلا باز دوني انت بارطاجي معنا باش كاع لي بارتيسيبون يشوفوا باش نشوفوا واش سي بون كيبان لكم وي كيبان لنا ندخلوا دابا البي اش بي مي ادمين نشوفوا لا كرياسيون ديال لي طابل فوالا كيبان لنا لا كرياسيون ديال لي دو طابل ندخل للطابل رول هو الاولاني نحلوه دونك في لي دو اتريبي اللي عندنا اللي هما اي دي والرول نيم الوغ كونسيرنون اليوزر غادي عنده الاي دي والنون الباسورد والبرينون اليوزر نيم واشنو عطاه رول اي دي هاد رول اي دي رجعوا الاكليبس صلاح الدين هاد الرول اي دي راه فورين كي ديال من ديال طابل الرول اللي عندنا هنايا دونك الى رجعنا نرجعوا دابا الاكليبس نحلوا الكلاس فوالا ها هو انت سميتيها رول اي دي شتيها صلاح الدين في لا لين 26 قلتي لي كونسيرنون لا كولون دو جوانتور دونك راه غادي نسميها رول اي دي داكشي علاش عطاها لو نون ديال رول اي دي دونك دابا ولات لا ليزون اونتر لي دو طابل الوغ دابا غادي نحاولوا نديروا دي انسيرسيون نحاولوا نعم ممكن تعاود لا بارتي ديال ماب باي ما حضرتش من الاول ما فهمتهاش هانتي دابا هنايا في هاد لا كلاس هادي عندنا لا ليست ديال لي عندنا نهضروا بهاد لا نوطاسيون اللي عطينا ديال مينيت 1 نهضروا ونعرفوا لو رول ديال ان يوتيليزاتور سا مارش دابا نفترضوا كون كان لو كاي شارج ديالنا كيقول لكم كوا ميم بغينا او نيفو ديال الكلاس رول نعرفوا في داك الرول شكون هما لي زوتيليزاتور ديالو دونك او نيفو ديال لا كلاس رول راه ما غتكونش عندنا لا نوطاسيون ديال مينيت 1 غتكون عندنا انوتاسيون وحده اخرى اللي هي 1 تو ميني باسكو هنا علاش مينيت 1 ميني يوزر بوغ 1 رول ميني يوزر بوغ 1 رول اللي عندنا هنايا في لا لين 27 الوغ او نيفو ديال لا كلاس رول واحد شنو كيكون عنده بليزيور يوزر دونك هنا غيكون عندي ان اتريبي اللي هو فيه ليست ديال اليوزر دونك لا نوطاسيون اللي غتكون عنده 1 رول بوغ ميني يوزر دونك غتكون عندي ان اتريبي اللي هو فيه ليست ديال اليوزر وغنانوتيه ارobase 1 تو ميني نفترضوا كل ما كانتش عندنا من هذا الكوتي ديال مينيت 1
من كوتي يوزر كون ما كانتش عندنا مينيتو 1. في هاد لا سيتوياسيون هادي كان خصنا نتريتيو لا نوتاسيون 1 تو ميني عاديه، ولا نوتاسيون 1 تو ميني ديجا كنتريتيها ديما كنتريتيوها بواحد طابل انترميديير كنديروها بيناتهم. الوغ كو دابا حنا في لو كا ديالنا راه ديجا تريتيناها هذيك تريتيناها دو كوتي ديال لا كلاس يوزر. دونك في هاد لو كا او ليو ما نعاود ندير لو تريتمون ديالها كامل، انا اشنو كنعطيه ماب باي، كنقول ليه فوالا راه ديجا بحال ديجا تريتيت هاد لا غولاسيون هادي فين تريتيتها، وكنعطيها لاتريبيو اللي تريتيتها فيه اللي هو شكون، اللي هو غول اللي عندي هنا في لا لين 27. دونك في هذيك ماب باي غنعطيها هاد الغول اللي عندي هنا. سي بون بحال كنقول ليه راه تريتيتها في لوتر كلاس من الجهه الاخرى او نيفو ديال لاتريبيو غول. دونك ماب باي غتكون في غول، غتكون ماب باي فوالا غول. مي قبل من ماب باي راه ضروري ما تكون عندك لا نوتاسيون ديال اروباز 1 تو ميني. سا مارش شويه. واخا هاد لي زاسوسياسيون هادو غادي غادي ترجعوا نشوفوا لهم. دوطخ اكزومبل ديال هاد لي تيب داسوسياسيون. الوغ لي زاسوسياسيون ما نكذبش عليكم نورمالمون كنا كنشوفوهم سي كوتي بروجي ياك، باسكو جينيرالمون فاش غادي نخدموا بروجي راه غادي نتريتيو فيه كاع لي زاسوسياسيون اللي كاينين 1 تو ميني، ميني تو 1، 1 تو 1 وكلشي ياك. وي اي انا جيسبر قبل ما نوصلوا لو بروجي نتوما تقلبوا شويه على هاد لي زاسوسياسيون في الجي بي ياك، عاد ديك الساعه غادي تزيدوا تفهموهم اكثر تماين. داكوغ. بور لو بروجي تكون عندنا لا بارتي ريبورتين فيه. نو المهم البروجي صراحه دابا باقي ما عندناش دابا شي اكزامبل غادي نحاولوا نتفقوا على شي واحد ياك. مي جينيرالمون ما غاديش يكون ان بروجي كبير بزاف، باسكو راه ديجا حتى الوقت ما غيكونش باقي علينا، باقي لكم لا بارتي ديال اونغولار غادي تشوفوها مع ان اوتر فورماتور، عاد ديك الساعه غادي نرجعوا نخدموا على ان بروجي. فمارش المهم فاش يوصل البروجي راه ديك الساعه نحاولوا نلقاو ان كاي تشارج بيناتنا. جينيرالمون حنا شنو كنا كنخدموا دي سيت اي كوميرس ولا دي زابليكاسيون بحال جيستيون ستوك ولا شي حاجه هكا. داكوغ. فمارش وعافاك بغيت نسول بالنسبه لذاك ايبرنيت فاليداتور غادي نشوفوا حتى هو. نشوفوه في لي بروجي باسكو دابا هادو سو سون دي نوسيون اللي شويه افونسي، ما يمكنناش دابا بلا جينا نشوفوا فورماسيون ديال ايبرنيت بحدو راه ديجا خصها الوقت فهمتي. دونك هادو ما كنحاولوش ندخلوا لهم اون ديتاي، كنبقاو كنشوفوهم غير في دي زيكزامبل هكا. صافي فمارش وي الوغ هنا صافي سي بون. دونك هاد الكوتي هذا دابا نحاولوا نتيستيو هادشي شويه، نمشيو للباز دوني نحاولوا نديرو كيلكو انسيرسيون. داكور نبارطاجي. اول حاجه نبداو نانسيريو الغول هو الاولاني، باسكو ليوتيليزاتور كيتعلق بالغول. الغول وي دونك عطيه واحد الغول نيم، عطيه باغ اكزومبل ادمين. دونك هو بيسكو سي اوتو انكريمنت غياخد واحد. ندير هكا. نو لا الاخرى باسكو باش دوز لانسيرسيون ديال لي دو ديال التحتانيه. وي درت الثانيه. لا الاخرى راه هي تحت منها. فوالا فوالا ماشي سي بون. دونك دابا دوزنا لانسيرسيون. الوغ قبل صلاح الدين قبل من هنايا هنا غادي غنحتاجو ان مود باس ياك، و ان مود باس غادي نحتاجوه يكون مكريبتي. دونك فوالا كتب هنا في جوجل كتب بيكريبت جينيراتور بيكريبت. سا مارش تدخل هذاك لو لين الاولاني، عطيه باغ اكزومبل 1 2 3 4 صافي سي بون. هاشي كوبي هذيك لاشين اللي عطاك الفوق بالخضر صافي سا مارش. دونك حطها في المود باس صافي ودير دي زانسيرسيون دابا ديالك. غول اي دي خصك تعطيه ان باسكو هو بوحدو اللي كاين، باسكو هذا راه فورين كاي نورمالمون خصو يكون باغمي لا ليست ديال لي غول. وي سي بون نخليو غير واحد، دوز انسيرسيون غير ديال واحد نتيستيو به. دونك فوالا دوزنا لانسيرسيون ديال واحد اليوزر اللي عنده كوم يوزر نيم امين وعنده المود باس عطيناها ليه مكريبتي ب 1 2 3 4 سا مارش. دونك دابا نرجعوا بعدا نعدوا شويه في الكونترولور ديالنا.
سكي نوز انتريس نعرضوا غير شي حاجه ديال الويلكم باش ندوزو رابيدمون. رجع الاكليبس. الوغ في الكوتي كونترولر دونك عطيه شي سمي شي حاجه راه هي داك الباكيت ديال الكونترولر. كونسيرنون الفورمولار دوتونتيفيكاسيون كونسيرنون هذاك الفورمولار دوتونتيفيكاسيون راه بلا ما نعاودوه فهمتي. دونك بلا نخدموا غير بداك الفورمولار دوتونتيفيكاسيون باسكو سي لو ميم برينسيپ ديال ليكزامبل اللي كنا شفنا قبل من هذا. دابا نحاول نعدو غير واحد الكونترولور اللي غيكتب لنا اللي في الشومان ديال ويلكم ويدينا الاون باج اللي غادي افيشي فيها بونجور ولا بيانفوني. دونك سمي اي حاجه الكونترولور ديالك. فوالا كونترولور. دونك عطا لا نوتاسيون ديال اروباس كونترولور. علاش ما ندير ريكويست مارك؟ اي بلاش حتى لداخل عاد عطاها سلاش ويلكم ولا هون. فوالا عطا اون ميثود اللي تيكزيكوتا. سي بون. دونك دابا عاد هاد لاباج هادي غتدخل الاس ار سي دوسي اون با مين وسطو غتعرض الويب اب. نو وسط المين بلوتو المين. فوالا غادي خصني واحد الفيشي سميتو فيوز ياك. مي قبل منه الويب اب ضروري. راه هو ويب اب عاد تبع داك الشمال اللي عندك في ابليكاسيون بون بروبرتيز. دونك عطيتي فيوز. فوالا هاد الويب اب واش بحال داك اللي كنا تنخدموا فيه في البروجي اكليبس هادي؟ وي افيكتيفمون تقريبا بحال الويب كونتنت باسكو ديجا الدوسي الويب كونتنت غير هو هنايا اوبليغاتوار. في اكليبس راه الدوسي ويب كونتنت راه سي با اوبليغاتوار. هذاك غير اكليبس اللي كيزيد ديال البروجي. مي زعما في لا ستركتور ديال ان بروجي جي 2 هذاك الويب كونتنت راه ماشي اوبليغاتوار. غير خصنا صلاح الدين هنا قبل غير خصنا دوك جوج ديال لي ديبوندونس خذهم من البروجي الاخر ديال توم 4 باش يبدا يسبورتي لي باج جي اس بي بلس ديال جي اس تي ال ما غاديش نخدموا بها. مي غير هزهم بجوج. نو ماشي هادو سيكوريتي ديجا عندك. لا لا خذ اللي فوق منهم. خذ الاخر ديالها هي لا لين 55 والباديه من 47 من الباديه. توم 4 هذا ديال السيرفر. فوالا سي صح. وهذاك ديال جي اس تي ال. خذ حتى هذيك الاخرى باش نافيشيو باش نشوفوا واش فريمون كيريكوبيري لو رول ديالو ديال هذيك الاخرى هذيك ديال التاغليب ديال السيكوريتي. خذها من الديبوندونس ديال بون اكس ان. فوالا غادي خصني هذيك حتى الطاكليب. وي التاغليب الفوقانيه. كوبي التاغليب وكوبي حتى نو بلوتو ماشي هادو. لا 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 باسوا عندنا وحده اخرى باش نافيشيو لو نون نافيشيو لو نون ديالو لو رول. دونك خذ غير التاغليب هادو. انا وي كتسمعني ولا لا؟ الو وي كنسمع. داكور. دونك خذ غير التاغليب ياك.
الوغ دابا غتعطيه تحل انفيريور، عطيه بعدا واحد بونجور، كتبوا باش يدينا ديك لاباج. بونجور. دينا لاباج ديال لوثنتيفيكاسيون. لا دابا لاباج دو طونتيفيكاسيون نحاولوا باش ما نعضوش ليها الفورمولار ديالها ياك، غنحاولوا نخدموا غير بهذيك اللي عندنا، غير بديك اللي كيجينيري هو اللي كيجينيري سبرينغ سيكوريتي، باسكو في الاول شفناه كيجينيري لنا واحد لاباج دو طونتيفيكاسيون ياك. وي داكوغ دونك غادي نخدموا غير بهذيك لاباج دو طونتيفيكاسيون. دابا هنا غادي نقول ليه غير في هاد لاباج باش نعرفوا بانه راه ابخي لو طونتيفيكاسيون بان راه كيشارجي ميم حتى لو رول ديال ليوتيليزاتور. دونك انا غنافيشيو اليوزر نيم ولو رول ديالو. دونك انت عندك تما سيك غتعطيه inférieur de sec de point authorize voilà. non ماشي authorize مي authentication. الاخرى كنا خدمنا باوتورايز لا حيت هذيك غادي نعطيه لي زوتوريزاسيون هذيك بوغ الفلتراج ياك، حيت غادي نفلتري لاباج الوغ كو هنا بغيت نافيشي غير لي زانفورماسيون. اوتورايز بروبرتي بروبرتي برينسيبال بوين يوزر نيم. الوغ غتكوبيها وغدير بحالها بالنسبه للغول، غير هو بالنسبه للغول الغول غتعطيها اوتوريتيز برينسيبال بوين اوتوريتيز. برينسيبال لا تخليها اوثنتيكيشن نو فوالا تما في بلاصه يوزر نيم غتعطيها بوين اوتوريتيز. لا اي او اس enregistré صافي. دابا redémarrer. عفاك اشنو الفرق ما بين سيك اوثنتيكيشن واوتورايز؟ دابا هاد اوثنتيكيشن افيشينا بها لي زانفورماسيون ياك، افيشينا بها لي زانفورماسيون ديال هذاك ليوتيليزاتور اللي راه كونيكتي. شنو هما هاد لي زانفورماسيون اللي هما اليوزر نيم والاخر ديالو ولو رول ديالو، الوغ كو الاخرى كنا فلترينا بها فهمتي، كنا عطينا اوتوريزاسيون كنا فلترينا بها لاباج. فهمتك داكور. كنا الكونتوني ديال لاباج فلتريناه اون بارتي عطيناها ان رول وكونتوني واحد اخر عطيناه رول واحد اخر. فوالا هادي في اوتورايز قلنا ليه ما يكون عنده لاكسي لهاد الكونتوني اللي كاين في لا لين 13 اللي وسط اوتورايز غير اللي عنده لو رول ادمين. الوغ كنت في لوتر بارتي ما بغيناش نديرو هادي، بغينا غير نافيشيو لي زانفورماسيون. فهمتك سي بون دابا نيكزيكوتي البروجي. صافي عاودوا ريديماري السيرفر، وقف السيرفر وريديماري. سي بون. دونك حاول دابا تاكسيدي لوكال هوست 815 واحد سلاش زايد تما. مي 815 شنو عطيتها؟ عطيتها واحد سلاش زايده. ياك عليك فوالا حيت 2 بوين 815. سي بون خدم. الوغ في هاد لو كا شنو لو نون ديتيليزاتور اللي عطيناه؟ انا امين والمود باس مود باس فوالا اللي هو كريبتي. ديجا دير لابيل ويلكم راك اوثنتيفي دابا هوم سميتها صافي سا مارش. دونك عاودوا ديماري السيرفر.
اكtualiser هذيك لاباج اللي كنتي فيها. عاودني لاباج ديال اللوغين. فوالا ايفيكتيمون دونك عطيه دابا اليوزر نيم صحيح والباسورد خاطئ. سي بون كيقول لك فوالا الوغ في هاد لوك عطيه لي زانفورماسيون صحاح. صافي سا مارش. دونك هنا كي افيشي ميم اليوزر نيم وكي افيشي ميم لو رول قال لك راه لو رول ديالو سي لو رول ادمين دونك راه كيمشي كيريكوبيري حتى لو رول ديالو. سا مارش. وهنا كيفاش داني نيشان لاباج ديالهم؟ باسكو كنتي درتي لها لابيل في النافيغاتور الفوق قبل ما يديك لاباج يدير لك هو ديريكسيون لاباج دو طونتيفيكاسيون حتى كنتي درتي لابيل ديال فهمتك. مي هادي راه ما صعيباش راه غير واحد لا كونفيغوراسيون كدار ياك انوطاسيون ياك ماشي انوتاسيون ولا في الفيشي دو كونفيغوراسيون هذيك الكلاس سيكوريتي كاين واحد ديفولت اكسيس ولا شي حاجه هكا ما عقلتش على اكزاكتومون مي كاينه شي حاجه هكا انت رجع فوالا رجع ديك لا كلاس ديال سيكوريتي اللي كنا عادينا سي بون فين لا ماشي تماك مي بلوتو هنا في الثاني في هاد لا ميثود كونفيغور اللي كاينه في لا لين 32 فوالا هنا فين كتزيدها شي حاجه باش ابخي لوثنتيفيكاسيون كيديك هو لديك لاباج اللي بغيتي سي بون وي سا مارش. Ça marche. Donc, هذا un exemple كنا شفنا في الاول اكزامبل ديال لوثنتيفي ديال سبرينغ سيكوريتي وكنا اللي كنا خدمنا به غير بالنسبه لي زوتيليزاتور انغوجيستري كوتي ميموار ياك كنا عطيناه في ان ميموري اوثنتيفيكيشن ياك وتما كنا شفنا بزاف ديال لي زيكزامبل كنا شفنا لا ديكونيكسيون كنا شفنا اكسس دينايد الوغ كنا شفنا لا جيستيون ديال لي رول كل رول يكون عنده دي زاكسي ديالو الفلتراج ديال لاباج المهم ما كاينش هادشي راه كاين اوتر شوز اللي غادي تعاود تخدموا به زعما اي حاجه احتاجتوها راه تقلبوا عليها باغ لا سويت كنا جينا في هذا ليكزامبل هذا وخدمنا لا بارتي ديال الباز دوني اون اوتيليزون جي بي اي ايبرنيت الوغ دابا غادي نحاولوا نعاودوا لو بروجي ديالنا دابا اللي غادي بلوتو اللي غادي نشوفوا في هاد لا سيونس هادي ياك سي كو غادي نشوفوا سبرينغ داتا اللي غادي يبان لكم بانه كيسهل الخدمه بزاف غادي واحد لا كيسيون كانت سولات ليا على شنو بلوتو جو بونس على سكينه اللي كانت سولاتني على هاد لا كيسيون الوغ كان بان ليها في الاول فاش كنا خدمنا سبرينغ كان بان لها بان سبرينغ صعيب بزاف دونك وكانت قالت لي كوم كوا خدمات بشي فريم ورك واحد اخر اللي كيدير لو ميم تريتمون ما يسهلش شويه دونك دابا ابخي ما كتحط لا ستركتور وملي كتخدم بسبرينغ بوت راه كيبان سهل دونك كنتي قلتي لي على الفريم ورك ستروست اللي كنتي خدمتي به الوغ اون فوا دابا ملي كنوليو خدامين بسبرينغ بوت كيولي لا كونفيغوراسيون لا ستركتور ديال البروجي كتولي سهل و اون بليس دو سا لافونتاج ديال سبرينغ سي كو فيه بزاف ديال لي موديول كيف ما كنت قلت لك فوالا راه باغمي لي موديول اللي كاينين كاين هذا ديال سبرينغ سيكوريتي اللي كيجري لنا لا بارتي ديال سيكوريتي كامله كاين سبرينغ داتا اللي غادي نشوفوه دابا وغيبان لكم بان راه كيزيد يسهل الخدمه اكثر ياك كاين بزاف ديال لي موديول في سبرينغ اللي كيسهلوا الخدمه الوغ نرجعوا لداكشي اللي غادي نخدموا في هاد لا سيونس هادي اللي غادي نشوفوا سبرينغ داتا اللي غيزيد يسهل علينا الخدمه ما عرفتش واش كاين دي بيرسون اللي فايت لهم خدموا به هنايا ولا لا غيسهل علينا الخدمه كوتي ديال الباز دوني و اون بليس دو سا غادي نخدموا ريست اون سبرينغ باش كوم سا نعدوا واحد لابي انفو ملي تشوفوا اونغولار مع الفورماتور ديال اونغولار هاد لا من بعد غادي نشوف معكم كيفاش تقدروا تكونسوميو هذاك لابي اللي غادي نكونوا عادينه هنايا سي بون الوغ نبداو بالاولاني وي عادل الوغ دابا هاد لوغين دابا لوغين باج هي لا باج ديال لوثنتيفيكاسيون كنصيفطوا لواحد الشومان اللي كاين في الكونترولور اللي عندي هاد الشومان سلاش لوغين اللي نورمالمون خصني نمشي انا نطريتيه في الكونترولور ديالي اللي خصني نعطيه لا باج ديال لوثنتيفيكاسيون اللي غيمشي ليها لا باج اللي فيها لو فورمولير ديال لوثنتيفيكاسيون ياك مفهوم هاد لابارتي هنا ما كناش درناها صلاح الدين لا هنا ما عندناش داكشي علاش دانا باسكو لا باسكو كنا ديجا درناها في ليكزامبل الاخر ما كاينلاش ما بغيناش نعاودو لا ما بغيناش نعاودو وهو ديجا ديتيكتا بان ما عندناش ديك لاباج دونك رجع خدم هو بلا باج ديالو
الفورمولا غتصاوبوا في لوغين فوالا. ايفيكتيفمون علاش باسكو دابا في داك الفورمولا اللي غادي نعدو حنا في لاباج ديال لوغين. لا دابا هذا سي البروسيسوس ديال كيتريت لا بارتي ديال لوثنتيفيكاسيون. انت باش نشرح لك تعرف شنو كاين دابا في لاباج لوغين غيكون عندي واحد الفورمولير ياك. هذاك الفورمولير عنده واحد لاكسيون، نفترضوا بان ديك لاكسيون عطيتيها تيست باش هو غيعرفني بانني كندوي على لوثنتيفيكاسيون، فهمتيني؟ دونك غيمشي تريتي ديك تيست. الوغ انا ملي كنعطيها لو ميم نون ديال هذيك البروسيس يو ار ال كيليهم مع بعضياتهم، فهمتك؟ سا مارش. اشنا هي؟ لا شوف ديال اوثنتيفيكاسيون ما غاديش نتريتيوها حنايا هذيك. وي انا جبت ليكزامبل فاش خدمنا انت شوف معايا عادل ما غاديش رجع بلوتو فين هي. ها انت الكونترولور ما غاديش تلقى اللوغين يوزر باغ اكزومبل هنا هو سماها اللوغين يوزر، ما غاديش تلقى سميتها لوغين يوزر. عرفتي علاش ما غتلقاهاش في الكونترولور؟ باسكو الا عطيناها حنايا في الكونترولور غيولي حنا اللي خصنا نطريطيو هذاك الفورمولير. فين هو؟ انت رجع معايا للكونترولور غير باش نعرفوا علاش كندويو. رجعوا للكونفيغوراسيون صلاح الدين. لوغين سي كوتي كونترولور اللي غدينا الفورمولير دوثنتيفيكاسيون وهاد لوغين بروسيسينغ يو ار ال لاكسيون اللي غتكون عندنا في الفورم. باسكو الا ما عطيناهاش ليه هنا غيولي حنا اللي خصنا نطريطيوها في داك الفورم. الوغ لا تريتيناها حنا غيوليو حنا اللي مكلفين بلا فيريفيكاسيون ديال سبرينغ سيكوريتي. دونك هنا لو رول ديال سبرينغ سيكوريتي ما غيبقاش كومبليتمون. دونك ملي كنعطيها ليه انا هنا كنقول ليه الا لقيتي واحد الريكويست اللي هي لوغين يوزر اللي جايه بلوغين يوزر عرف كوم كوا انت اللي خصك تريتي لوثنتيفيكاسيون ديالها. كدير لاكسيون اللي كاينه في الفورمولير. فوالا لاكسيون اللي كاينه في الفورم ايفيكتيفمون. فوالا بحال كدير غير لا ليزون بيناتهم كتقول لي الا لقيتي لوغين يوزر فوالا راه انت اللي خصك تريتيها. ولكن لا ديفينيسيون ديالها ماشي حنا اللي تنديرو، هادشي اللي فهمت. كيفاش لا ديزينياسيون ديالها؟ لا ديفينيسيون زعما لا ديفينيسيون لا ماشي حنا اللي كنديروها حيت صلاح الدين الا درتيها انت راه ما بقيناش فين هو لو رول ديال سبرينغ سيكوريتي. غيولي حنا داك غيولي حنا خصنا نريكيبيريو اللوغين والباسورد وحنا اللي نتريتيو داكشي عادي. وبالنسبه لهاد اللوغين بيتش كنديرو ريكويست مابين ديال لاباج اللي فيها لوثنتيفيكاسيون سي صا فوالا باسكو هو غيمشي يقلب على كوم شوما. دونك انا كنجي كنديفيني هذاك لو شوما كنقول ليه اللي كاين في لا لين 9 غديني لاباج اوثنتيفيكاسيون. ديك لاباج اوثنتيفيكاسيون هي اللي فيها الفورمولير دوثنتيفيكاسيون. داكور. دونك وحده ديال اللين ديال لاباج وحده ديال لاكسيون ديال الفورمولير. فوالا ايفيكتيفمون فوالا سي صا. الوغ دابا اللي غادي نحاولوا اللي غادي نديرو غنكريو واحد البروجي واحد اخر ياك مي باش نخدموا به سبرينغ داتا. دونك غير باش تكون عندكم واحد ليدي ديال سبرينغ داتا كيخدم كوتي ديال كوتي باز دوني ياك. الا لاحظتوا نتوما في كاع لي زيكزامبل ديجا فاش غادي تخدموا في دي بروجي كبار ياك اشنو غادي غتلقاو بان باغ اكزومبل عندكم نفترضوا باننا خدامين في ان بروجي ديال جيستيون ايكول. فداك لو بروجي ديال جيستيون ايكول راه غتكون عندي واحد لاكلاس اللي سميتها ايتوديون وغتكون عندي واحد لاكلاس سميتها بروف. غتكون عندي هادو كلهم سو سون دي زونتي. عندي واحد الكلاس سميتها ماتيير وعندي واحد لونتيتي وحده اخرى اللي سميتها كلاس اونتيتي وحده اخرى اللي المهم غيكون عندي بليزيور اونتيتي. غير دابا حنا لقينا 4 ياك. بوغ شاك اونتيتي من هادو غيخصني نعاد لها لي زوبيراسيون كرود ديالها. شاك كيف ما كنا خدامين كنعدوا لها في لابارتي ديالها عدوا لها اون ميثود ديال لانسيرسيون اون ميثود ديال سيليكت اول باسكو هادو سون دي ميثود دو باز. راه مين في لي بروجي الكبار راه كلهم ضروري يكون عندكم دي هاد لي ميثود هادو عاد كتبقى تزيد دوطخ ميثود. مي هاد لي ميثود ضروري لي زوبيراسيون ديال الكرود كل اونتيتي ضروري ما كتعدهم لها. دونك بالنسبه لدابا لهاد ليكزامبل اللي قلنا دابا راه فيه غير 4 ديال لي زونتيتي. راه خصني نعاد 4 ديال لي كلاس ديال الدي او وهذوك وغنعاد لهم 4 ديال لي زانترفاس ديالهم. وملي كنجي كنشوف شنو كنلقى بان هذوك لي كلاس كلهم كيتريتيو ليا لا ميم شوز. كلهم باغ اكزومبل سيليكت باي اي دي سيليكت اول انسيرت
ابديت بلس ديليت. دونك سبرينغ ملي ديتيكتاو كوم كوا هذا البزوان كاين، الوغ شنو داروا؟ عطاونا واحد لو موديول اللي كيتسمى سبرينغ داتا. دونك هذا لو موديول ديال سبرينغ داتا هو كيجينيري لي هاد لي زوبيراسيون كرود، دونك ماشي انا اللي كنديرهم، دونك هو كيجينيريهم ليا وكيعطيهم ليا باش نقدر نخدم بهم. دونك هذيك لا بارتي ديال الدي او غادا تسهل بزاف. سي بون، هادشي اللي غادي نديرو دابا، نكريو سمي سبرينغ داتا ريست، سميتها ريست فوالا، كوم صا باش نخدمو فيه سبرينغ داتا ونخدمو ميم ريست. صافي تري بيان نيكست. دونك عطيه فوالا بلوتو سيكوريتي ما نخدموش بلاش، عطيه الدرايفر ديال ماي اس كيو ال صافي سا مارش. سبرينغ داتا ديجا راه كاينه في هذاك سبرينغ داتا جي بي اي. داكور دونك ما غادي تزاد حتى حاجه دابا. ما غيتزاد حتى شي حاجه. ريست حتى هو بلاش ما كاينش. لا ريست ديجا موخود في سبرينغ ويب. دونك نكريو كيما نتبعو نفس لا ستركتور. هذا هو البروجي اللي كريا دابا. لا هذا داك اللي كنا تيستينا به باش عرفنا المشكل كاين في فهمتك. دونك هنا دابا توجور غادي نديرو لو ميم برينسيپ ياك. اول حاجه نبداو بها نكريو لونتيتي ديالنا. تقدر كريي باكيج ديال كوم بوين اون ديف بوين اونتيتي وحط فيه لا كلاس بيرسون افيك داكشي اللي كان عندنا، تقدر كاع تكوبيها. واخا نبداو بلونتيتي ديالنا صلاح الدين هي الاولى. دونك كريي لا كلاس بيرسون. فوالا اي دي نون برينون نفس داكشي اللي كان عندنا، اي دي نون برينون اج. génération type génération type point identité. صافي get rand setter plus لا ميثود تو سترينغ باش نقدروا نتيستيو بها قبل لي ميثود ديالنا. صافي سا مارش. دونك هذه سي لونتيتي ديالنا. ابري لا ديفينيسيون ديال لونتيتي شنو كان خصنا نديرو دابا؟ هادو ديالو فوالا. بوين ديالو ياك. وي لا دابا نورمالمون باش نعرفوا باش يبان لكم لا ديفيرونس. دونك على حساب داكشي اللي كنا كنخدموا. دونك هاد الكلاس ديال هاد لونتيتي هادي ديال البيرسون دي او كان خصنا نخدموا فيها لي زوبيراسيون ديال الكرود ياك. مي كنا كنحطوا الانترفاس ديالنا بلوتو كنا كنعدوا لا كلاس حنا هي الاولى ياك اللي فيها لي زوبيراسيون كاملين اللي كنا كنسميوها بيرسون دي او، وكنعدوا لها الانترفاس وكنديروا الانترفاس من اليغيت من لا كلاس. الوغ دابا سبرينغ داتا جا هنا جا في هاد لا فاز هادي باش يسهل علينا الخدمه هنا. دونك هذيك لا كلاس بيرسون دي او اللي حنا غنديروا لها لا كرياسيون باش نحطوا فيها لي زوبيراسيون كرود ديالنا ما غاديش نديروا لها لا كرياسيون. دونك غادي
ناخذوها بلوتو ماشي حنا اللي غادي نكريوها. نقدر نقول لكم بان سي سبرينغ داتا اللي غيوفر لينا هاد لا كلاس. حنا شنو كنتريتيو كنكريو جوست الانترفاس. دونك فوالا كيما كريا هنا صلاح الدين كريا الانترفاس اللي اسمها اي بيرسون دي او، غتعطيه اكستند جي بي ا ريبوزيتوري كونترول اسباس ريبوزيتوري زيدها واحد فوالا. الوغ هنا في جي بي ا ريبوزيتوري كيطلب لكم واحد جوج ديال الحوايج. هنا الاولى سي باسكو on n'a pas défini pour quelle classe غادي نجينيريو les opérations club. غادي نقول لك سي pour la classe personne ياك تما كونترول اسباس باش تامبورت فوالا. وكيطلب لك لو تيب ديال الاي دي ديال هذيك لا كلاس. دونك شنو كان لو تيب ديال ليدونتيفيون ديالها كان انت بلوتو. ما غاديش اكسبتي لك الانت علاش باسكو كياخذ تو سكي اوبجيكت. دونك خصني نعطي لا كلاس كيجير لي زونتي سي انتيغر سا مارش. دونك دابا هنا هو اوفر لي لي زوبيراسيون دو باز كاملين اللي غادي نحتاج. شنو هما لي زوبيراسيون دو باز اللي عطاني لا ميثود سيليكت باي اي دي، عطاني لا ميثود سيليكت باي اي دي، عطاني لا ميثود سيليكت اول. ما نكتب والو دابا، نقدر ما نكتب والو. عطاني لا ميثود سيليكت باي اي دي، سيليكت اول، الابديت، ديليت والانسيرسيون. هاد لي زوبيراسيون كلهم دابا غادي تجينيراو ليا اوتوماتيكمون. سا مارش. هادشي غادي نشوفو في لاكو سيرفيس. الوغ تقدر هنا لا كيسيون اللي غادا تكون عندكم ياك سي كو غتقولوا لي وإلا بغينا نزيدو دوطخ ميثود. الوغ الا بغيتو تزيدو دوطخ ميثود دابا مزيان. كان كيتقطع شويه. دابا مزيان. الو وي ولكن ديك الو وقيلا مشكل عندي. وقيلا مشكل عندي. داك لي زوتر بارتيسيبون كتسمعوني مزيان؟ Oui, تري بيان. الوغ صلاح الدين دابا مزيان. وي دابا مزيان. جو بونس مشكل كان عندي. داكوغ دونك دابا كيف ما قلت لكم لي زوبيراسيون دو باز هذوك ديال الكرود كلهم غيتوفراو لينا. الوغ لا كيسيون اللي بلوتو نخدموا بعدا لابليكاسيون ديالنا كامله هكا عاد نمشيو نزيدو دوطخ ميثود. دونك دابا نعدو لاكو سيرفيس. الوغ بور لاكو سيرفيس نعدو لا كلاس ديال بيرسون سيرفيس. نبدا بلوتو بغيتي تبدا لها بالانترفاس. الو وي دونك غتبدا دابا بلا ديفينيسيون ديال لا ليست ديال لي ميثود. دابا اول حاجه بعدا مع من غادي نكومينيكيو. نورمالمون غنكومينيكيو مع الدي او، مع الانترفاس ديال الدي او. هو الانترفاس اللي عندنا دابا، يعني غيكون عندك ان اتريبيوت دو تيب اي بيرسون دي او. سمي شي حاجه وعطي لا نوتاسيون ديال الاوتو وارد، باسكو هذا لو تيب ديالو سي انترفاس خصو لا كلاس دامبليمونطاسيون ديالو اللي ديجا ماشي حنا اللي درنا لها لا ديفينيسيون. تري بيان. دونك دابا نبداو نعدو في لا ليست ديال لي ميثود ديال السيرفيس. باغ اكزومبل نسميو شي ميثود انسيري public void inséré وعطيها personne p en paramètre. نفس داكشي اللي كنا خدامين. غنحل لي زاكولاد. الوغ هنا خصني ندير لو كود ديال الانسيرسيون اي بي دي او فوالا. وغتلقى واحد لا ميثود سميتها سيف. ديجا سي اون ميثود بري ديفيني، ماشي حنا اللي كتبنا لو كود ايبرنيت ديالها. دونك ماشي حنا اللي كتبنا لو كود جي بي ايبرنيت ديالو، باسكو ديجا توفرات لينا هاد لا ميثود هادي. عاد بالنسبه لا ميثود سيليكت اول بوبليك غتورني ليست ديال لي بيرسون. غتحل لي زاكولاد
وغتلقى اون ميثود اللي سميتها return. نو سي return باسكو خصك تريتورني. غتلقى اون ميثود اللي سميتها جو بونس find all. فوالا راه هي find all ديجا بري ديفيني حتى هي. دونك دابا نشوفوا لا ميثود ديال delete. ديجا كاينه اون ميثود اللي كتسوبريمي بالاي دي public void. عطيها فوالا عطيها int id. غتحل لي زاكولا تطلع اون ميثود اللي سميتها ipdao بوان delete by id جو بونس. لا هاد delete كتاخد اونتيتي كتاخد اوبجي كاينه delete by id. دونك كدير لا سوبريسيون باغ id. الوغ شنو بقى لينا دابا؟ بقاتنا لا ميثود ديال select by id. سي لا سيليكسيون ديال اون سول بيرسون public person. عندك return ipdao plutôt find by id. وي غتزيدها واحد الجيت في الاخر بوان جيت. هاد لا ميثود هادي لا ماشي plutôt find all by id. find by id خديتي انت find all by id فوالا. وي وي وي. وغتزيدها بوان جيت. سا مارش. دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنايا كاع لي زوبيراسيون ديال هادوك اللي غادي نحتاجو دو باز كلهم كيوفريهم لينا. دونك لا كيسيون دابا اللي تقدر تكون ديالكم هي باغ اكزومبل الا بغينا نديرو لا سيليكسيون باغ نون ياك. هنا عطانا لي زوبيراسيون ديال هذوك الكرودز اللي معروفين. نفترضوا حنا بغينا نديرو لا سيليكسيون ديال اون بيرسون اللي كيبورت واحد لو نون ولا بغينا نديرو لا سيليكسيون ديال اون بيرسون اللي عنده واحد لو نون واحد لو برينون. دونك نعدو باغ اكزومبل هاد لي ميثود. الوغ هنا كتولي عندنا غير واحد لا ستركتور اللي خصنا نتبعوهم. دونك باغ اكزومبل نخدموا دابا ديال لا او نيفو ديال دياو لا خصني نعاد لا ميثود باسكو هو كيوفر لي ديال كرود. الوغ انا خصني نعاد لي زوطر. دونك الا بغيت ندير اون ميثود كيف لا سيليكسيون باغ اكزومبل باغ نون شنو غادي نعطيها؟ نعطيها بوبليك. هاد لا ميثود شنو تريتورني ليا بيرسون. دونك نعطيها بيرسون في لو تيب دو روتور. الوغ دابا هنا فين خصكم تردوا البال في السميه ديال لا فونكسيون. في السميه ديال لي فونكسيون كاين دي موكلي اللي خصكم تريسبكتيهم. غادي نصيفط لكم واحد الطابلو في لا دوكيومونطاسيون اوفيسيال ديال سبرينغ بلوتو ديال سبرينغ داتا اللي فيه هاد لي نون هادو. دونك خصني نسميها تكتب فايند باي دي ماجيسكول وكتعطيها لا سيليكسيون ديال انا فوالا. دونك حنا بغينا باغ نون ياك. هاد لو نون هذا راه خص اوبليغاتوار يكون عندي في لا ليست ديال لي زاتريبيوت ديال لا كلاس. دونك حنا عندنا نون بالان مينيسكول. دونك هنا كنعطيه ليه بالان ماجيسكول. دونك تما غتعطي لي داخل سترينغ نون. راه كون عطيتيه بوان فيرغول هنا غيأكسبتها. شوف جرب صلاح الدين هذيك فايند باي نون ديك نون زيدها واحد الان في الاخر. enregistré. Je pense على حسب لا فيرسون بلوتو في لي فيرسون. جو بونس انا على 13 شي فيرسون قديمه. مي في لي فيرسون جداد راه الا ديتيكتا كوم كوا عندك لو نون ديال هذاك لاتريبيو ما كاينش كيطلع لك ايرور دو كومبيلاسيون من الاول. ولكن جو بونس تقدر تكون عندنا هنا شي وحده بيرسوناليزي ماشي بالضروره هذوك اللي عنده في باغ ديفو. لا ولا هادشي اللي درنا دابا. هادشي اللي دابا اللي كنتريتيو دابا شنو عادل ما سمعناكش مزيان. الله يخليك ما كنسمعوكش باقي ما كنسمعوكش. دابا مزيان. فوالا لا تعطيها الكويري ولكن حتى الا بغيتي. لا ولكن عادل الا بغيتي ميم الا بغيتي عندها ليكزامبل هذا اللي قلتي دابا ديال الا بغيتيها بواحد لو نون وواحد سيتادير ما فهمتش صراحه. فهمتي اه
المهم دو توت فاسون الا بغيتو تكتبوا شي روكيت وحده اخرى على فوق من لو نوم ديال لا فونكسيون راه تقدر تعطيها واحد الاروباز كويري كتعطيها فوالا الاروباز حيت هنا اسمح لي، هنا كيبان لي ما عندناش ديك لا كلاس ديال بيرسون، زعما فين نقدروا نديروا لا ديفينيسيون ديال شي ميثود. كيبان لي زعما غادي نخدموا لي بهذوك اللي ديجا بري ديفيني. لا ما دابا حنا كنزيدوا دي ميثود باغ اكزومبل دابا فاش زدتي انت هنايا ديال فايند باي نو ياك اه راه هذه وي، سي با اون ميثود بري ديفيني هذه راه انت اللي زدتيها ولكن حيد لها ديك الامين الاخرى فين غادي دير لا ديفينيسيون ديالها. دابا صافي لا ديفينيسيون ديالها دارت ماشي حنا اللي غادي نكتبوها فهمتيني فوالا هادشي اللي قلت لك. زعما مثلا الا بغينا نديرو شي ميثود، يعني ما يمكنش لك دير شي ميثود ودير لها انت لا ديفينيسيون ديالها، حيت ما عندناش داك البيرسون ديالو، عندنا الانترفاس. سي تقدر ديرها الوغ هنا غادي نوليو في سوليسيون وحده اخرى فهمتي سيكو غادي تعاد لا كلاس ديالك عندك كاين بليزيور سوليسيون شتي هنا في سبرينغ داتا كاين بليزيور سوليسيون لا سوليسيون الاولى هي هذه اللي وريتكم دابا لا سوليسيون الثانيه سيكو كنعطي لا ميثود وكنفوق منها كنكتب اروباز كويري وديريكتومون كنكتب الكويري الا بغيتي انت دير لا ديفينيسيون ديال دي ميثود راسك دونك في هذا لو كا شنو غادي دير كوي فوالا اروباز كويري وكتعطيها لداخل الكويري ديالك الوغ كاين لا سوليسيون الثالثه سي كو انت تقدر دير لا ديفينيسيون ديال لي ميثود راسك دونك غادي تعاد لا كلاس ديالك بيرسون ديالو كامله ياك وغتعاد ليها الانترفاس ديالها وهاد الانترفاس غيولي كي اكستاندي من لي دو غيولي كياخذ لي زوبيراسيون ديال هذا ولي زوبيراسيون ديال هذا فوالا بحال غادي يكون جامعهم بجوج، هذوك اللي ديجا بري ديفيني وديالك انت. فوالا ايفيكتيفمون ديالك انت جداد المهم كاين بليزيور سوليسيون نعدو هنا اون اوتر ميثود باغ اكزومبل اللي كدير لنا لا سيليكسيون بواحد لو نون وبواحد البرينون غير باش تشوفوا كيلكو زيكزامبل تقدر تعطي بوبليك بيرسون غتعطيها فايند باي نو اند برينون لو نون ديال لاتريبيوت الثاني فوالا وتعطيها دو بارامتر تما لداخل واحد تسميه نون وواحد تسميه برينون المهم هادشي اتيستي تنتيستيوه من بعد دونك غدير لهم تما حد لهم لي ميثود ديالهم في السيرفيس اللي كيدير لهم لابيل نزيدو شي حدا نجربوا في هذاك لا نوتاسيون كويري. واخا ديجا ما كنخدمهاش بزاف مي نشوفوها نيت دابا نشوفوها اونصومبل دونك كويري نعطيني شي مشين ديال لا روكيت. وي كتعطيها لا روكيت الفوق ديريكتومون لداخل الفوق منها لا روكيت لي روكيت غادي يكونوا في الاش كيو ال بالجي بي كيو ال دابا راه سي جي بي ا صراحه ما عرفتش لي روكيت كيفاش غادي يكونوا. ها انت باغ اكزومبل نديرو لا سيليكسيون باغ نون ياك نعاودوها بالكويري داكور دونك عاد واحد لا ميثود لا عاد بعدا واحد لا ميثود غتعطيها فوالا غتعطيها واحد الانت باغ اكزومبل سترينغ نون اون بارامتر ولكن غادي يكون عندنا ديك كلاس في ريشارج. اشنو غيكون عندنا لا ما تسميهاش نفس السميه سميها شي حاجه وحده اخرى وهنا غتعطيها لا روكيت ديالك لداخل غادي نديروها بالجي بي كيو ال جي بي كيو ال تقريبا بحال اش كيو ال سيليكت ماشي بلوتو ايطوال مي سيليكت او باغ اكزومبل سيليكت بيرسون بي باغ اكزومبل فروم بيرسون بي بي غادي تكون ماجيسكول ولا مينيسكول؟ لا غير مينيسكول الفروم بيرسون لا كيتحاولوا كيدويو على البي ديال فروم بيرسون بي باسكو هنا كتكومونيكي راه كنا كيف ما كنا قلنا في ليكزامبل كو سوا في الجي بي كيو ال ولا في الاش كيو ال كتكومونيكي مع الكلاس فروم بيرسون بي وير سيليكت بي فروم بيرسون بي ولا عطاها ديريكتومون غير فروم بيرسون بي وير بي بوان لا فروم بيرسون بي ضروري هذيك مهمه زعما ما غاديش توقع واحد
واحد لومبيغويتي ما بين هاد بي و بي. لا where p point non égal وعطيها شي فالور. اونتر هادوك لي كوت. صراحه ما كنخدمش بها بزاف هنا هاد الكويري هادي، دونك كتعطى اونتر لي سامبل، عطى اونتر لي سامبل. المهم نجربوها اونصومبل. سي بون خليها تنتيستيوها من بعد. ديجا راه خصها فوالا خصها تاخد هاد الفاريابل اللي عندنا اون بارامتر هنا. عطيها بوان نو صلاح عطيها بوان نو. ما عرفتش بوان فين. اوليو من هاد بي بوان نو خاصها تاخد نورمالمون لو نو اللي عندنا في البارامتر في لا لين 14. خلي ديك بي بوان نو لا بي بوان نو ايغال نو. لو نو هو هاد البارامتر اللي عندنا في هاد لا فونكسيون في لا لين 14 باسكو خاصها تكون ديناميك. المهم هادي تنعاودو نشوفوها هاد لا فونكسيون هادي. الوغ دابا كري ليهم هاد لي 3 ميثود اللي حديتي دابا حد ليهم لا بارتي ديالهم في السيرفيس. دير سيليكت. ديجا عندنا. الو الو. وي صلاح الدين كنسمعك. وي دونك غادي ناخد هادي. وي فوالا لي ميثود اللي درتي ليهم لا ديفينيسيون. وي. سي بون. وي سي بون. تري بيان. دابا غنكريو واحد لا كلاس ديال الكونترولر اللي غادي غير نتيستيو فيها باسكو بلا ما نمشيو زعما نبقاو غاديين لي باج جي اس بي ونكثروا هذاك الشيء باسكو ديجا كنا شفناه. سميها كونترولر بيرسون كونترولر نيت. من كريو فيها غير ميثود وحده اللي نبقاو نتيستيو غير في الكونسول، تبقى تبان لينا غير في الكونسول. عطا ارباز كونترولر. الداخل ديالها دير واحد ريكويست مابين اللي عطيها تيست سلاش تيست. دير لها واحد اكزيكوتي اون ميثود اللي كتريتورني فويد. فويد ولا سترينغ؟ فويد. ما غاديش نديرو جي اس فويد بي. واخا عادي صيفط لنا واحد ليكزومبل هنايا اكزومبل ديال جي بي كيو ال فوالا ديال هذيك الارباز كويري. مي بلوتو نتيستيو هذا اللي درنا باسكو تا هو يقدر يكون صحيح ياك باسكو لا روكيت جي بي كيو ال صحيحه اللي سا ريستا فيريفي هو داك البارامتر اللي زدنا هو اللي خصنا نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا ليه لابيل. المهم نتيستيو الاولى عاد لما خدمتش لنا نتيستيو هاد لا سوليسيون اللي عطانا عادي. دونك هنايا لداخل اول ميثود نتيستيو هي ديال سيليكت اول. غادي خصنا نديكلاريو شي فاريابل ديال السيرفيس. وي بيان سور. هذاك ديجا راه ما درتيش ليه لابيل، ديجا ما درتيش فيه لي لا ليست ديال لي فونكسيون اللي كاينين في السيرفيس. شنو خصني ندير؟ الانترفاس ديال السيرفيس. لا الانترفاس ديال السيرفيس ما درتيش فيه لي فونكسيون اللي عندك في السيرفيس. لا
دونك خصك ديرهم ضروري. لا لين 14 فوالا. سا ما مارش ما دونك دابا سي بون ما مزيان. لا خصني واحد لا نوطاسيون ديال سيرفيس. وي. وبالنسبه لهذا هنا ما غاديش تكون عندنا شي فاريابل لا ديال في الانترفاس ما كيكونوش فيه لا. الا كان عندك شي فاريابل في الانترفاس عرفوا فاينل ستاتيك فهمتي، واخا تكون ديكلاري انت عادي، اي فاريابل اللي عندك في الانترفاس اعتبره فاينل، ديما اعتبره فاينل ستاتيك. داكور. غتعطيها ان اتريبيوت دو تيب الانترفاس ديال السيرفيس تحتمل الاوتو وايرد. لا تحتمل الاوتو وايرد باسكو الاوتو وايرد دابا انت اسوسيتيها لا ميثود الوغ ماشي هي لا ميثود. وي. شنو نجربوا فايند باي اي دي. بدا بالسيليكت اول ياك، نبداو بلي زوبيراسيون الاولين بعدا اللي عطانا سبرينغ داتا، عاد نزيدو نتيستيو لي زوبيراسيون الاخرين. الوغ ديريكتومون نديرها في واحد سيستيم بوين اوت بوين برينت. دخلها لداخل مع من درنا لا ليزون باقي ما عطيناش بعدا لي بروبريتي الباز دوني. كوبي شي حاجه عادي ما عندنا هاد الباز دوني اون ديف فيها ديجا شي طابل بيرسون عامر. هادشي اللي جيت تشوف غادي نبدل الباز دوني ندير مع بيرسون فيها ديجا لي زوبجي، ولا عطي لا طابل اللي كان عندك بيرسون فيها ولكن فيها اي دي نون برينون اج ياك. فيها غير نون والاج. بلوتو باسكو غادي يدير لنا اون موديفيكاسيون، غادي يزيدنا حتى البرينون. واخا عطيها هذيك اون ديف يكريها لينا في اون ديف ونمشيو نعمروها رابيدمون. دونك غادي نخليها في انديف ودخل انت لباز دوني ديال ودوز ليكزيكسيون ديالك، خليه يكري الطابل، وقف السيرفر وعاد باسكو راه عاقل على العديمه. ماشي مشكل. وي جي دي بي سي دو بور ماي اس كيو ال وخلاص. شوف من بعد اون ديف واش كاين شي اسباس ولا شي حاجه في شي لا ما كوبيتيش ما عطيتيهمش. سي بون اونغيستري وعاود تيستي. سي بون راه كريا الطابل عمرو بكلكو زانفورماسيون نجيو نبداو نتيستيو.
دخل لا طابلو ديال انسيرت دوز غير وحده باسكو دوزهم بجوج فيريفي دوزهم بجوج صافي بلوتو جوج كافيين فوالا دابا شنو عطي سلاش تيست ياك دابا سي النافيغاتور ديالك ودير لابيل لوكال هوست فوالا سي بون دونك درتي لابيل سلاش تيست ياك الو وي كنت وي درت افيكتيفمون لابيل سلاش تيست دونك ها هو افيشي لنا لا ليست ديال لي بيرسون دونك لا ميثود الاولى خدامه نتيستيو ديال سيليكت باي اي دي دونك عطيها في بلاصه ديك سيليكت اول عطيها